بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهد الكريم، قريبا سيحل ضيف عزيز على بيت كل مسلم، ضيف له أحوال عجيبة وخصائص غريبة، فإكرامه لنا أكبر من إكرامنا له، وبمجرد دخوله علينا تمتلئ بيوتنا خيرا وبركة، وبسببه تزيد طاعة الإنسان وتعمر بيوت الرحمن، يقرب بين الناس ويطرد الشيطان الخناس. أيامه رحمة ومغفرة ورضوان، وقبل أن يفارقنا تعتق رقابنا من النيران. فيا ترى من هو هذا الضيف، وكيف نستعد لاستقباله؟ للإجابة على هذا السؤال تابعوني في هذا اللقاء. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. أيها الإخوة الأحباب، ها هي أيام الفرح قد اقتربت، أيام تضج فيها المساجد بالتكبير وتلاوة القرآن، وينتشر فيها التسامح بين عباد الرحمن، ويزيد فيها التواصل ويطرد الشيطان. أيام تمتد فيها أيادي الخير بالبر والإحسان. إنها يا سادة أيام شهر رمضان، شهر البركة والرضوان، شهر الصبر والقرآن، شهر العفو والغفران. إن شهر رمضان المبارك له خصوصية وفضل على باقي الأشهر، فهو الشهر الذي نزل فيه القرآن. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. وشهر رمضان ضيف عزيز علينا، وحق على المزور أن يكرم زائره. ومن هنا نقول يجب أن نتهيأ ونتجهز ونستعد لاستقبال هذا الضيف الكريم بأمور أربعة. أولها الفرح بهذه النعمة الجليلة التي وهبها الله عز وجل لعباده، فرمضان من نفحات الله عز وجل علينا، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لربكم عز وجل في أيام دهركم نفحات، ألا فتعرضوا لها، فلعل أحدكم أن تصيبه منها نفحة فلا يشقى بعدها أبدا. فالواجب على كل إنسان فينا أن يسعد وأن يفرح بهذا الشهر المبارك، امتثالا لقوله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. وشهر رمضان كله نور ورحمة، كله خير وبركة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كانت أول ليلة من رمضان صفدت فيها الشياطين ومردت الجن، أي قيدت، وغلقت أبواب الجحيم فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد كل ليلة: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاكم شهر رمضان، شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار، فيه ليلة هي خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. والأمر الثاني الذي نستقبل به هذا الضيف الكريم أن نردد الدعاء المأثور الذي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستقبل به هذا الشهر الكريم. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استهل رمضان يستقبله بوجهه ويقول: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعون على الصلاة والصيام وتلاوة القرآن. اللهم سلمنا لرمضان وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا. ما أجمل هذا الدعاء،
إنه إعلان عن عشق هذا الشهر الكريم، ودعوة للعيش في معيته وسط أنواره وأذكاره وأيامه العامرة بالخير والقربات، ولياليه الطاهرة بالتلاوة والصلوات. أيها المشاهد الكريم، الأمر الثالث المهم الذي يجب أن تستقبل به هذا الشهر الكريم أن تجدد العهد مع الله عز وجل بتوبة صادقة نقلع بها عن الذنوب بالرجوع إلى ستار العيوب وعلام الغيوب، توبة يطهرنا الله بها من جميع الآفات ويبدل بها سيئاتنا حسنات. واسمحوا لي أن أسأل سؤالا: لو كان لدى الواحد فينا ثوب جميل، هل يمكن أن يلبسه على جسد ملطخ بالطين؟ بالطبع لا. كذلك شهر رمضان، لا يهدي الله عز وجل نفحاته إلا لأصحاب القلوب الطاهرة، وطهارة القلوب تكون بالتوبة والإنابة للحبيب المحبوب. ولا يقول قائل إن الذنوب كثيرة والمعاصي ثقيلة، فهل ستنفع التوبة؟ نقول بالطبع نعم، لأن باب الله عز وجل مفتوح ولا يغلق في وجه عبده أبدا. فيا كل من أذنب وكلنا مذنبون، ويا كل من أخطأ وكلنا ذو خطأ، اعلم أن لك ربا كريما رؤوفا رحيما يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. أما سمعت قوله عز وجل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا؟ أما سمعت قوله عز وجل في الحديث القدسي وهو ينادي عليك ويقول: عبد يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. فيا أخ الإسلام، وقد اقترب شهر رمضان، يجب أن تبدأ صفحة جديدة مع الله بتضرع وخشوع، بتذلل وخضوع، وقل: يا رب هذا ذلي ظاهر بين يديك وحالي لا يخفى عليك، أمرتني فتركت ونهيتني فارتكبت، ولا يسعني إلا عفوك فاعف عني يا خير مأمول ويا أكرم مسؤول. أيها المشاهد الكريم، والأمر الرابع الذي نستقبل به ضيفنا الكريم وأختم به كلامي هو ضرورة أن يصلح كل واحد فينا ما بينه وبين الناس، وذلك يتحقق بأمرين: أولهما أن يتحلل الإنسان من المظالم فيرد الحق إلى أهله، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلله منها اليوم، فإنه ليس ثم دينار ولا درهم من قبل أن يؤخذ لأخيه من حسناته، فإن لم تكن له حسنات أخذ من سيئات أخيه فطرحت عليه. والأمر الثاني أن يعقد كل إنسان فينا العزم على أن يصل رحمه. نعم، فمن كان واصلا لرحمه قبل رمضان فليداوم على ذلك، أما من كان قاطعا لرحمه عليه أن يبادر وأن يسارع بزيارة أقاربه وصلة رحمه، وذلك لأن إثم القطيعة عظيم، فقد قال تعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. لا يليق بك أخي الكريم أن يدخل عليك الشهر الكريم وأنت قاطع لرحمك، هذا لا يحسن أبدا، بل هو يفسد الصيام. يجب أن تجدد الصلة وأن تبادر بالزيارة وأن تصلح ما بينك وبين أقاربك حتى تفوز برضا الله عز وجل القائل: إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. فقد قال الله عز وجل في جزائهم: أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم
فنعم عقبى الدار. أيها المشاهد الكريم، الآن هل عرفت الأمور التي يجب أن تتجهز بها لاستقبال الضيف الكريم؟ أسأل الله العلي القدير أن يبلغنا شهر رمضان ونحن في أتم صحة وأحسن حال، ونسأله جل وعلا أن يرزقنا فيه حسن الصيام وحسن القيام. وأختم قائلا: تجهز واستعد لخير زائر، وأصلح جهر أمرك والسرائر، وحيي بالمهابة خير شهر بأمزجة السعادة والبشائر. ثواب الله في رمضان يزكو، وتزكو في شعائره البصائر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.